السلام عليكم متابعيني، يا رب تكونوا بخير وصحة وسلامة. فيديو اليوم طبعا قصير جدا، عبارة عن مجموعتين حسب أحرفكم أنتم. راح أبدي بأصحاب المجموعة الأولى. طبعا أصحاب المجموعة الأولى عندكم انتقال المكان، ممكن يكون فاتحة خير عليكم، بشارة خير بإذن الله، ومولود جديد أو حمل، اكتشاف خيانة من قبل الشريك. البعض أكو إعجاب وحب لشخص قريب منكم، يعني يصير إعجاب بينكم وبين شخص قريب عليكم. البعض مشكلة صايرة بالعائلة، أكو صاير كذب اتجاهكم. اللي منفصلة من حبيبها أو زوجها عندكم ندم للطرفين. أكو مرسال هذا الشهر ومبادرة، مبادرة منكم، يعني أنت اللي راح تبادرين. أما أصحاب المجموعة الثانية خياراتكم كلش حلوة وبيها بشارة. انتو هواي صبورين، يعني صبرتوا على هواي أمور مرت بحياتكم. عندكم دعاء مستجاب، عندكم علامة أو إشارة وراها فرج وفرحة. مريتوا بأيام أو أشهر صعبة كلها تعب، بس الفرج قريب. البعض منكم ناوي على خطوبة وصايرة معارضة. البعض منتظر رجوع حبيب أو زوج، ماكو رجوع حاليا، يحتاج صبر. البعض منتظرين خطوبة أو لقاء إن شاء الله يصير بهالأيام. هاي مختصر استخارتكم أصحاب المجموعة الثانية، إن شاء الله عجبتكم وانطبقت عليكم. انتظرونا في فيديو قادم، مع السلامة.